لكم دابا لا شين داكيزيسيون. شوف دابا لا شين داكيزيسيون، اول حاجه هنا كيكون عندك اول اليمون كيكون فيه هو الكابتور. متفقين؟ الوغ الكابتور اش كنعطيه؟ الكابتور كنعطيه بيان سور واحد الكروندور فيزيك، مثلا لا طومبيراتور تيتا، هذا كروندور فيزيك ياك. اش كيخرج ليا؟ هو كيخرج ليا في واحد لا طونسيون بدلاله تيتا. غير هاد لا طونسيون كيكون بيان سور كونتينيو، كيكون دو لوردر دو ميلي فولت، كيكون صغيور. اش خاصنا نديرو ليه حنايا؟ خاصنا نجيب واحد البلوك قدامو حداه، يعني لو سينيال اللي غيخرج من الكابتور غندخلو غندير ليه لومبليفيكاسيون. هاد الظرف الثاني لومبليفيكاسيون غالبا هنا لومبليفيكاتور اللي كنديرو سي ان امبليفيكاتور دانسترومونطاسيون. امبليفيكاتور دانسترومونطاسيون راه كاين في ميو، هو ليكزيرسيس رقم 6. متفقين؟ من بعد لومبليفيكاتور دانسترومون راه هادشي اللي كيكون في الامتحان. من بعد لومبليفيكاتور داكشي اللي غيخرج، شوف اش غيخرج هنايا. غيخرج عندي واحد لو سينيال غنسميه مثلا في امبليفي دو تيتا، راه لو ميم سينيال يعني لا ميم فورم، غير هو هذا صغيور وهذا كبير، يعني هذا غيكون بيان سور بالفولت، يعني هو كبرتو كان بالميلي فولت ولا بالفولت. من بعد داكشي اللي غيخرج من لومبليفيكاتور ياك، اش خاصني ندير؟ شوف الكابتور اوتوماتيكمون يقدر يتعرض فيه البروي. متفقين؟ يقدروا يجيو دي سكون ابل لي بارازيت او نيفو دو لومبليفيكاسيون اوسي، يقدروا يجيو دي بارازيت دو هاد لي بارازيت دو يعني بسبب اش؟ بسبب لي كومبوزون تاع الكابتور او بيان بسبب هاد لومبليفيكاتور دانسترومونطاسيون. دونك غتجي دابا لا فاز ديال الفلتراج، غيجي الفلتراج بمعنى اخر داك لو سينيال اللي غيخرج من لومبليفيكاتور ياك غندخلو في ان فلتر. متفقين؟ هاد لو فلتر على حساب نتوما هاد العام عندكم فقط لي فلتر بروميي اوردر، لي فلتر دوزيام اوردر غتقراوهم ابخي الباك. المهم على حساب ديك البارازيت اللي انت باغي اليميني. متفقين؟ واش باس فريكونس واش اوت فريكونس على حساب. متفقين؟ تجيب ان فلتر، اما ان فلتر باس با، اما ان فلتر باس او، اما ان فلتر باس بوند، اما ان فلتر كوب بوند. ما عندكمش نتوما الكوب بوند هاد العام. دونك اش غيخرج لك هنايا؟ غيخرج لك هنا بيان سور واحد لو سينيال اللي غنسميه مثلا في اف دو تيتا، راه ديما باقي عندك ليماج دو تيتا، ولكن هذا سي ان سينيال اللي هو فلتري. صافي ما كاينش البروي. واخا دابا هادي كامله هي لا شين داكيزيسيون. من بعد الفلتراج كتجي لا فاز ديال ميزون فورم، خاصنا ندير لي سكون ابل ندير ليه ميزون فورم. ميم انا لا ميزون فورم، لا ميزون فورم يعني هنا اش كنجيب هنايا؟ كنجيب ان كومباراتور ان سول سوي ولا ان كومباراتور ا دو سوي. ان كومباراتور ا دو سوي هو التريغر دو شميت، دونك كيما كنجيب ان كومباراتور ان سول سوي اولا كومباراتور ا دو سوي اللي كنسميو تريغر دو شميت ياك. الوغ اش غيخرج عندي هنايا؟ غيخرج عندي واحد لو سينيال اللي غنسميه مثلا في ام دو تيتا، يعني واحد لو سينيال اللي ديجا درت لي لا ميزون فورم. ما معنى في ام دو تيتا؟ يعني لو سينيال كيخرج ليا فيه دو نيفو او و نيفو با، هذا هو الميزون فورم. بمعنى اخر اما بلس فيساج اما موان فيساج، اولا اما بلس فيساج ولا زيرو، على حساب لاليمونطاسيون ديال الكومباراتور ديالك. واش ماليمونتي اون اليمونطاسيون سيميتريك اولا اون اليمونطاسيون اسيميتريك، واش ماليمونتي بلس فيساج زيرو اولا ماليمونتي بلس فيساج موان في، واش ماليمونتي بلس في سي سي موان زيرو اولا بلس في سي سي موان في سي سي. من بعد لا فاز ديال الميزون فورم كتجي دابا لا فاز ديال لادابطاسيون. كنجيبو هنا ان ادابتاتور. لادابطاسيون غالبا هنا كنجيبو سكون ابل ان غولي. غنقريكم ما معنى هاد الغولي هذا. يعني اش كنجيب هنا؟ كنجيب كنجيب بيان سور واحد ترانزيستور ياك. المهم هادي غنشرح لكم من بعد، وكنجيب واحد دو غولي. المهم هاد المونتاج غنشرحوه من بعد. اش كيخرج؟ علاش ادابتاتور؟ علاش؟ نعطيك مثال. دابا دو سينيال، دابا حنا اون فو تريتي هاد تيتا، يعني هاد تيتا هي لانفورماسيون ا تريتي، باغي نتريتي انايا. ميم الا باغي نتريتيها يعني غندخلها ان سيستيم دو تريتمون، ان كالكولاتور بروغرامابل غالبا. متفقين؟ هادي هي لانفورماسيون اللي باغي نتريتي. متفقين؟ لانفورماسيون هي لا طومبيراتور. بغيت باغ اكزومبل هاد لا طومبيراتور بغيت نتريتيها، بغيت نعرفها واش كبيره واش صغيره واش مناسبه واش مزيانه واش ما مزياناش. متفقين؟ دونك نورمالمون شنو في دو تيتا؟ في دو تيتا راه هي ليماج تاع لانفورماسيون، غير هي امبليفيات وتفلترات ووقع لها سكون ابل لا ميزون فورم. ولكن تصور معايا من درنا لا ميزون فورم، نقدر مثلا هاد لو سينيال اللي غيخرج ليا هنايا، لو سينيال اللي غيخرج هنا مثلا اعلى قيمه ديال القيمه الكبيره هي 15 فولت
هي 15 فولت هي بلس فيتاج، والقيمه الصغيره هي 0 فولت. الى اعتبرنا بان الكومباراتور ديالي كو سوا ان سول سوي او لا دو سوي ماليمونتي باش ب 15 فولت لا ماس، ياك ولا لا؟ هذا هو لومبليفيكاتور ديالي بيان سور الي بارفي. ولكن لاحظ معايا هاد لو سينيال اللي غيخرج من هنا، هاد لو سينيال اللي غيخرج من هنا راه هو اللي غنديه لونيتي تريتي. دابا هنا غتبدا تريتي، دابا سالين اكيرير بدات من هنا حتى لهنا، هنا حتى اكيرير متفقين. هنا غيجي لونيتي تريتي غنجيب هنا، غنجيب اما ان اوتومات بروغرامابل اندستريال او لا ان ميكرو كونترولور او لا ان ميكرو بروسيسور او لا ان بي ال دي او لا اردوينو اللي بغيت، المهم ان كالكولاتور بروغرامابل متفقين. تريتي باقي ما وصلناش ليها. المهم بحال مثلا دابا نعطيك مثال، الا مثلا خدينا لوكا تاع الاوتومات، الا خدينا لوكا تاع الاوتومات، هاد الاوتومات هذا ياك اش كيبغي 5 فولت مثلا، ما عرفتش المهم على حساب الاوتومات 0 فولت اكزومبل. الوغ كنت هذاك الشيء اللي خرج لك من الميزون فورم خرج لك 15 0، يعني 15 0 ني با ادابتي ل 5 فولت 0، يعني الاوتومات بروغرامابل اندستريال باغي ان سينيال اما 5 اما 0. الوغ كنت اش مخرج ليه، اش خرج لك هنايا، خرج لك 15 0. دونك tu dois adapter le signal avec l'entrée ديال الاوتومات بروغرامابل اندستريال. داكشي علاش كنجيبو سكون ابيل ان ادابتاتور متفقين. وبيان سور هاد لو ترانزستور هاد الغولي هذا راه كناليمونتي بالطونسيون اللي انا كنقلب عليها، على 5 دونك كناليمونتي ب 5 فولت. جيسبر تكونوا فهمتوا العمليه. هذه كامله كتسمى لا شين داكيزيسيون، يعني هذه هي ديك اكيرير. هاد الدرس الاول اللي قريتو تبعتو لومبليفيكاسيون، غتبعوا الفلتر، غتبعوا الميزون فورم، وغتبعوا لادابتاسيون. وبيان سور كان دركنا هذاك نقدروا نديروه بيان سور حتى هو هنا من بعد لو تاع لادابتاسيون. الا كان مثلا داك لو سيستيم ديالي ما كيفهمش ليا مثلا الا خدينا مثلا لو ميكرو سي مثلا، الا خديت مثلا لو تاع الميكرو سي تاع ميكرو كونترولور عنده ان كان انترن. الشركه مايكروشيب اللي كتصاوب لي هذا الميكرو كونترولور كتخرج لي باغ اكزومبل واحد الميكرو سي، هادشي غتقراو بيان سور سي اف 877 اللي فيه واحد الكان انتيغري. دونك انا سي با لا بين انني نجيب ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك. علاش؟ حيت هذا السينيال هذا واخا الي يعني نيفو با، ولكن مع ذلك راه كيبقى ان سينيال اللي هو انالوجيك، يعني خاص ضروري ندخلوه في ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك باش يرجع نيميريك بور كو هاد السيستيم هاد لونيتي بروغرامابل تفهم لو سينيال متفقين. هاد لونيتي غدير دابا هادي اللي غدير التريتمون. وهنا غادي نقراو لي لونغاج، غتقرا سكون ابيل غتقرا لو لونغاج لادير باش تبروغرامي l'automate programmable industriel, وغتقرا لونغاج اسامبلور بور بروغرامي الميكرو سي، و لونغاج اسامبلور حتى هو كنبروغرامي به الميكرو بي، غير هو سي با لو نومبر دانستركسيون ديال لاسامبلور ديال الميكرو بروسيسور اكثر من لو نومبر دانستركسيون ديال الميكرو سي ديال الميكرو كونترولور. اولا كتخدم بالبي ال دي بروغرامابل لوجيك ديفايس، وكتبروغرامي بواحد اللونغاج كيسمى ابل، ومؤخرا ولينا كنبروغرامي بواحد اللونغاج سميتو الفي اش دي ال. اولا كنخدموا بالاردوينو وكنبروغرامي بلونغاج سي. نتوما ما عندكمش اللونغاج سي، عندكم لاسامبلور وعندكم الابل وعندكم الفي اش دي ال. داكشي ابخي تريتمون اللي غيتريتا هادشي اللي غيخرج ليا، حيت نورمالمون لونيتي تريتمون عندها اون اونتري نيميريك وعندها اون سورتي نيميريك. هذيك لا سورتي نيميريك هنا غتبدا لونيتي كومونيكي. دونك جو دوا كومونيكي هاد لونيتي تريتي، هاد لانفورماسيون تريتي. لانفورماسيون تريتي خاصني نكومونيكي مع لا شين دينيرجي، وهذه كامله هذه هي لا شين دانفورماسيون. ملي كتكون لا شين دانفورماسيون كتكون اولا من واحد لا شين داكيزيسيون، كتكون ثانيا من واحد لا شين دو تريتمون، وكتكون ثالثا من واحد لا شين دو كومونيكاسيون. هذه كامله هي لا شين دانفورماسيون. ملي كتجي تشوفها كتلقاهم اليمونتيا براسها ب 12 فولت 15 فولت، يعني بواحد لو سينيال اللي هو صغير، وهاد بواحد الطونسيون اللي هي صغيره فابل. وهاد لا شين دانفورماسيون هي اللي كنسميوها حنا لا بارتي كوموند. Donc la partie commande, c'est celle qui va commander ce qu'on appelle la chaîne d'énergie اللي حنا كنسميوها la partie puissance. صراحه خاصني ندير لكم واحد الفيديو نشرح لكم بعد السونس دو الانجينيور وعلاقه الاديسي مع لا تيسي فين كيتلاقاو.